مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مشاهدينا الكرام في قناتكم لا لونغ فرونسيز، ومرحبا بكم في هذا الدرس الجديد الذي سأقدم فيه الفعل pouvoir، le verbe pouvoir، وهو فعل مهم جدا. حاولوا أن تتابعوا معي الدرس. الفعل يستطيع. إذن سأقدم 3 أفعال مهمة جدا في اللغة الفرنسية، وهي تنتمي إلى المجموعة الثالثة. إذن le verbe pouvoir يستطيع أو يمكنه أو يقدر. وأيضا الفعل devoir، le verbe devoir الفعل يجب، le verbe devoir الفعل يجب. إذن يجب عليك أن تتوقف، يجب عليك أن تتكلم، يجب عليك أن تقرأ، يجب عليك أن تقوم بواجبك المدرسي. إذن le verbe devoir. وإذن سأقدم فعل ثالث وهو مهم جدا، وهو الفعل يريد، le verbe vouloir الفعل يريد. إذن سأقدم الفعل pouvoir devoir وله verbe vouloir. vouloir يريد أن يقوم بكذا مثلا. إذن هذه مجموعة من الأفعال سأقوم بتصريفها إلى الحاضر ضمن دروس لا كونجيغيزون. وقد قدمت أفعال المجموعة الأولى وأفعال المجموعة الثانية في الدروس السابقة. الآن أقدم أفعال المجموعة الثالثة. إذن هذا الدرس ضمن قائمة لا كونجيغيزون فرانسيز، الصرف والتحويل في الفرنسية، الدرس السابع. إذن لا كونجيغيزون فرانسيز، الصرف والتحويل، ودروس الصرف والتحويل أو لي كور دو لا كونجيغيزون مهمين جدا. ومن أراد أن يشاهد الدروس السابقة فيكفيه الضغط على الروابط أسفل الفيديو في خانة الوصف وفي خانة التعليق. انزل إلى خانة الوصف أو خانة التعليق وحاول أن تضغط على الروابط لتشاهد جميع الفيديوهات، وحاول أن تتابع البرنامج من الأول. إذن سأبدأ بالفعل pouvoir. أولا le verbe pouvoir الفعل يستطيع، le verbe pouvoir الفعل يستطيع. إذن pouvoir أو le verbe pouvoir exprime la possibilité ou la capacité. نجد هذا الفعل كثيرا في الجمل، يستعمله الفرنسيون كثيرا ونجده أيضا في جمل عديدة. إذن le verbe pouvoir الفعل يستطيع exprime يعبر la possibilité عن الإمكانية ou la capacité أو القدرة على فعل شيء. مثلا le verbe pouvoir exprime la possibilité ou la capacité، يعني يمكنني أن أفعل شيء ما أو أقدر أن أفعل شيء ما. مثلا exemple أي الأمثلة: tu peux m'appeler ce soir، يمكنك الاتصال بي الليلة. tu peux m'appeler ce soir. إذن tu peux يمكنك أو تستطيع أو تقدر، وهو الفعل pouvoir مصرف إلى الحاضر، la conjugaison du verbe pouvoir au présent. m'appeler أي الاتصال بي أو أن تهاتفني. m'appeler ce soir هذه الليلة، أو نقول الليلة. إذن tu peux m'appeler ce soir. tu peux m'appeler ce soir يمكنك أو تستطيع الاتصال بي الليلة. tu peux m'appeler ce soir. إذن يمكن أن أقول أستطيع أن أتصل بك. je peux t'appeler ce soir. je peux t'appeler ce soir يمكنني الاتصال بك. je peux يمكنني أو أستطيع أو أقدر. je peux t'appeler ce soir. أو il peut t'appeler. il peut يمكنه il peut t'appeler ce soir. إذن هنا في il نضيف t. il peut t'appeler
ce soir. يمكنه أن يناديك أو يتصل بك الليلة. يمكن أن نقول أيضا أعطيكم مثال آخر. Vous pouvez vous inscrire à partir du 3 septembre. Vous pouvez يمكنكم أو يمكنك هنا التسجيل vous s'inscrire à partir ابتداء du من ثالث 3 الثالث سبتمبر أو شتمبر. إذن هنا سنقول يمكنكم vous pouvez يمكنكم. سأحاول تكبير الكتابة شيئا ما. إذن vous pouvez vous s'inscrire à partir du 3 septembre. يمكنكم التسجيل ابتداء من 3 سبتمبر. إذن vous pouvez يمكنكم أو تستطيعون أو تقدرون من القدرة و vous inscrire التسجيل à partir ابتداء du 3 سبتمبر من الثالث سبتمبر. vous pouvez يمكن أن نقول ne pouvons. إذن هنا دائما نقوم بتصريف الفعل pouvoir القدرة. nous pouvons نضيف ONS في آخر الفيديو. سأقدم لكم جدول لتصريف الفعل pouvoir و devoir و vouloir، وهي دائما أفعال متداولة كثيرا في اللغة الفرنسية. إذا nous pouvons vous inscrire à partir du 3 septembre. أو nous pouvons إذا يمكننا نحن nous pouvons. ils peuvent يمكنهم. ils peuvent نضيف ENT ولكن il بي S الجمع S ونحذف O ونضع E. ils peuvent s'inscrire à partir du 3 septembre. إذا لاحظوا معي يمكن أن أقول je peux vous inscrire à partir du 3 septembre. يمكنني تسجيلكم إذا قلت je peux vous inscrire. يمكنني تسجيلكم. وإذا قلت ils peuvent vous inscrire يمكن أن نقول يمكنهم تسجيلكم vous. إذا سأمر إلى النفي. إذا أردت أن أقول لا يمكنني أو لا يمكننا، إذا أردت أن أقول لا يمكننا سأقول nous ne pouvons pas ouvrir cette porte. لا يمكننا فتح هذا الباب. nous ne pouvons pas ouvrir cette porte. لا يمكننا فتح هذا الباب. إذن nous pouvons يمكننا ne pas la ouvrir cette porte فتح هذا الباب. nous ne pouvons pas ouvrir cette porte. لا يمكننا فتح هذا الباب. إذا قلنا ne pouvons ouvrir cette porte يمكننا فتح هذا الباب. إذا لاحظوا معي nous pouvons. يمكن أن نقول vous ne pouvez pas. vous ne pouvez pas لا يمكنكم. vous ne pouvez pas لا يمكنكم. nous ne pouvons pas لا يمكننا. ils ne peuvent. ils ne peuvent نضيف هنا و ENT. ils ne peuvent pas ouvrir cette porte. لا يمكنهم فتح هذا الباب. ils ne peuvent pas ouvrir cette porte. إذا ne pas نضع الفعل مثلا peut أو peuvent أو pouvons أو peuvent بين ne و pas. إذا أردنا أن ننفي الفعل لا يمكننا، لا نستطيع، لا يمكنكم، لا تستطيعون أو لا تقدرون. الآن سأمر إلى الفعل devoir. ثانيا le verbe devoir. أولا درسنا الفعل pouvoir وثانيا سندرس الفعل devoir.
الفعل يجب ونجده كثيرا في اللغة الفرنسية. Le verbe devoir exprime l'obligation. L'obligation هو الالتزام أو الواجب. Les obligations. الواجبات. إذن الفعل les devoirs أو les obligations. الفعل يجب le verbe devoir الفعل يجب exprime يعبر هذا الفعل عن الالتزام أو le verbe devoir exprime l'obligation أي الواجب. يجب عليك أن تفعل كذا ولا يجب عليك أن تفعل كذا. سأعطيكم أمثلة أو سأقدم لكم أمثلة. Exemple. الأمثلة. Mon fils doit étudier pour son examen. أبي يجب عليه أن يدرس للامتحان. Mon fils doit étudier pour son examen. ابني يجب عليه أن يدرس للامتحان. ابني mon fils. إذن نقول mon fils أو نقول il. يمكن أن نعوض mon fils ب il. doit يجب عليه étudier أن يدرس pour son examen للامتحان. Mon fils doit étudier pour son examen. ابني يجب عليه أن يدرس للامتحان. لاحظوا معي هنا doit c'est la conjugaison du verbe devoir au présent أي تصريف الفعل devoir إلى الحاضر. يمكن أن أقول je dois يجب علي. je dois نحذف الت ونضع s. je dois étudier pour mon examen. يجب علي أن أدرس للامتحان. أو tu dois étudier يجب عليك الدراسة. tu dois étudier يجب عليك أن تدرس أو يجب عليك الدراسة. il doit لاحظوا معي il doit نضيف الت نحذف s ونضيف الت. إذن je dois tu dois il doit. وسأقوم بتصريف هذه الأفعال pouvoir و devoir و vouloir في جدول في آخر الفيديو لكي أسهل عليكم أو لأبسط لكم تصريف هذه الأفعال المهمة وهي أفعال تنتمي إلى المجموعة الثالثة. il doit étudier pour son examen. إذن je dois étudier tu dois étudier il doit étudier أو mon fils doit étudier أو l'enfant doit étudier. إذن نضع SST. الآن سأمر إلى nous devons vous devez ils doivent وسأقدم مثال آخر. vous devez éteindre vos portables. vous devez éteindre vos portables. يجب عليكم أو عليك إن استعملنا أسلوب الآداب. éteindre إغلاق أو إيقاف. إغلاق vos portables هاتفكم أو هاتفك المحمول. إن قلنا يجب عليك إذن سنقول يجب عليكم. يجب عليكم نقول إغلاق هاتفكم المحمول. إذن vous devez éteindre vos portables. يجب عليكم إغلاق هاتفكم المحمول. إذن vous devez يجب عليكم éteindre إغلاق vos portables أي هاتفكم المحمول أو هواتفكم المحمولة. هواتفكم المحمولة. vous devez éteindre vos portables. vous portable avec S. إذا كان هاتف واحد سنحذف S ونقول votre portable. يمكن أيضا نقول nous devons éteindre. nous devons ONS. nous devons éteindre nous portable. nous devons éteindre
نو بورتابل يجب علينا إغلاق هواتفنا المحمولة. أو يمكن أن نقول ils doivent éteindre leur يجب عليهم إقفال leur portable أي هواتفهم المحمولة leur portable. ils doivent éteindre leur portable يجب عليهم إغلاق أو إقفال هواتفهم المحمولة. إذن في آخر الدرس سأعلمكم تصريف هذه الأفعال. الآن سأمر إلى vouloir. ثالثا le verbe vouloir الفعل يريد. le verbe vouloir الفعل يريد. إذن le verbe vouloir exprime le désir. الفعل يريد يعبر عن الرغبة. عندما تقول أريد شيء فأنت ترغب في شيء. إذن le verbe vouloir exprime le désir أي الفعل يريد يعبر عن الرغبة أي أنك ترغب في شيء تريد شيء. exemple الأمثلة je veux partir en vacances. أريد أن أذهب في إجازة. je veux partir en vacances. أريد أن أذهب في إجازة. je veux أريد partir أن أغادر أو أن أذهب. partir تعني أغادر أو أن أذهب. aller تعني أذهب. je veux partir en vacances في إجازة أو في عطلة. en vacances في إجازة أو في عطلة. je veux partir en vacances أريد أن أذهب في إجازة. إذا أردت أن أقول تريد أن تذهب سأقول tu veux partir en vacances. tu veux partir en vacances. tu veux partir en vacances. يمكنك أن تكتب في التاريخ je veux partir en vacances. أريد أن أذهب في إجازة. je veux partir en vacances. إذا tu veux partir en vacances تريد أن تذهب في إجازة. يريد أن يذهب في إجازة سأقول il veut partir en vacances. il veut avec T. il veut partir en vacances. il veut partir en vacances. إذا je veux tu veux il veut. je veux أريد tu veux تريد il veut يريد. يمكن أن نقول nous voulons O-U-L-O-N-S. Nous voulons partir en vacances. Nous voulons partir en vacances. Ou vous voulez partir en vacances. Nous voulons partir en vacances. نريد أن نذهب في إجازة. Nous voulons partir en vacances. Vous voulez partir en vacances تريدون أن تذهبوا في إجازة. Vous voulez partir en vacances تريدون أن تذهبوا في إجازة. Ils veulent. إذا أردت أن أقول هم يريدون الذهاب في إجازة ils veulent partir en vacances. Ils veulent partir en vacances. Ils veulent partir en vacances. نضيف مكان O E. Ils veulent partir en vacances. يريدون الذهاب في إجازة. وإذا أردت أن أقول هن يريدن الذهاب في إجازة سأقول elles veulent partir en vacances. هن يريدن الذهاب في إجازة. ويمكن أن أستعمل النفي أي لا يريد مثلا التحدث معي أبدا لا يريد. il ne veut plus أي لا يريد أبدا. me parler أو il ne veut pas parler avec moi. إذن il ne veut plus me parler لا يريد التحدث معي أبدا. إذن ne pas تعني لا أو ne plus تعني لا أبدا. il veut يريد. إذن قلنا ne plus لا أبدا. me parler التكلم معي أو التحدث معي. me parler. إذن يمكن أن نقول je ne veux plus te parler.
لا أريد التكلم معك. il ne veut plus te parler. لا يريد التكلم معك. إذن يمكن أن نستعمل ne plus أو ne pas. الآن سأمر إلى جدول لكي تتعلموا تصريف الفعل pouvoir, vouloir et devoir. رابعا 4 tableau de conjugaison du verbe. tableau de conjugaison du verbe أي جدول لتصريف الأفعال pouvoir و devoir و vouloir. الطبل هو على هذا الشكل. إذن pouvoir, vouloir, devoir. Je, tu, il و elle و on, nous و vous و il أو elle. إذن pouvoir سنقوم بتصريفه إلى جو ونقول je peux. يمكنني أو أستطيع. tu peux يمكنك أو تستطيع. il peut يمكنه أو يستطيع أو يمكنها أو تستطيع. ne pouvons يمكننا أو نستطيع. ne pouvons. vous pouvez يمكنكم أو تستطيعون. ils peuvent أو elles peuvent يمكنهم أو يستطيعون. إذن je peux, tu peux, il peut, nous pouvons, vous pouvez, ils peuvent. الآن سأمر إلى vouloir. je veux, tu veux, il veut. je veux أريد, tu veux تريد, il veut يريد. nous voulons نريد. vous voulez تريدون, ils veulent يريدون. إذن je veux, tu veux, il veut, nous voulons, vous voulez, ils veulent. je dois يجب علي. هذا الفعل devoir مصرف إلى الحاضر. je dois يجب علي. tu dois يجب عليك. il doit يجب عليه. nous devons يجب علينا. vous devez يجب عليكم. il أو elles doivent يجب عليهم. إذن لاحظوا معي E U X E U X E U X E U X E U T E U T O N S O N S O N S E Z E Z E N T أنت. وغيرنا أيضا O بأ. O هنا غيرناه في الأخير بأ. وأيضا في pouvoir. ولكن في devoir يحدث العكس. نغير أ بأ. إذا قلنا je dois, tu dois, il doit نقول ils doivent. je veux, tu veux, il veut نقول ils veulent. je peux, tu peux, il peut نقول ils peuvent. إذا حاولوا أن تركزوا مع الجدول فهو سهل جدا. نستعمل دائما je peux, je veux, je dois للتكلم باللغة الفرنسية. إذا مشاهدينا الكرام بهذا الجدول يكون الدرس قد أشرف عن النهاية. وأريد أن أقول لمن التحق بنا مؤخرا مرحبا بك في المدرسة الخاصة لتعلم اللغة الفرنسية مجانا. من أراد تعلم اللغة الفرنسية مجانا يمكنه الضغط على الروابط أسفل الفيديو في خانة الوصف وفي خانة التعليق. إذا لمتابعة برنامج تعلم اللغة الفرنسية للمبتدئين من الصفر يمكنك الضغط على هذه الروابط. وهذه الروابط موجودة في خانة الوصف أو في خانة التعليق. ابدأ بالقواعد أولا ثم الحوارات ثم الجمل ثم مهارات النطق والسماع ثم القصص. وأيضا يمكنك أن تمر إلى لا كونجيغيزون وهذا الدرس ضمن قائمة لا كونجيغيزون. ومن أراد تعلم اللغة الفرنسية للمستوى المتوسط يمكنه الضغط على هذه الروابط. ويمكنه أيضا تعلم الجمل الأساسية في اللغة الفرنسية الجمل التي يستعملها الفرنسيون للتكلم باللغة الفرنسية. ويمكنكم مشاركة هذه الروابط عبر الواتساب أو الفيسبوك أو تويتر أو اضغطوا على مشاركة لتشاركوا الفيديو عبر الواتساب أو الفيسبوك أو تويتر. وشكرا لكم وإلى لقاء آخر فيديو آخر إن شاء الله.
عزيزي المشاهد، ادعمونا بالضغط على اشتراك وفعل الجرس ليصلك كل جديد، واضغط على جيم، وشكرا لكم.